Audio Jungle. مساء الخير عليكم جميعا، اهلا وسهلا بكل الضيوف الكرام، اهلا وسهلا بكل الحضور على شرف عموم الشرباصي جميعا، وباسم والد العريس الغالي العم ابو اسماعيل بنرحب بكل الضيوف، باسم عمام العريس العم ابو مهند والعم الغالي ابو نزار والعم الغالي ابو اسامه والعم الغالي ابو اسماعيل نائل والعم الغالي ابو الزين والعم الغالي ابو اسماعيل ناصر، اخوة العريس ابو السعيد اسماعيل وابو يزن لؤي والعمده احلى عماد، باسم احلى عريس، عريس الليله، عريس الغالي، احلى عريس في الدنيا، عريسنا سامر. حبايبنا سمعونا احلى كف والصلاه على النبي لنستقبل عريس الغالي. تفضل مشكور على الساحه، اهلا وسهلا بيا هلا. الف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. روح. انا مريت عن دار دار الولف حييها، انا مريت عن دار دار الولف حييها، سلم عبد الشرباصي وسلم ابو اسماعيل وسلم عاليها. انا ما كان بخاطري صورة هيك الدار، انا ما كان بخاطري صورة هيك الدار، الا لاجل العريس سامر يلي سكن فيه. وبالعريس الغالي وبحسنك شايف حالي، وبالعريس الغالي بحسنك شايف حالي. هلا قديش اشتقنا لك ولاجلك سيهرنا الليالي. هلا بالعريس الغالي، هلا بحسنك شايف حالي، بالعريس الغالي بحسنك شايف حالي. هلا قديش اشتقنا لك ولاجلك. اللي بحب ابو اسماعيل يرفع ايده فوق. هي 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 هي، يلا سقفي سقفي سقفي. الله اكبر. هلا ويا مرحبا بالعريس الغالي والد العريس ابو اسماعيل، حيا الله بكل ضيوفك يابا. وين السقف يا الشرباصي؟ وين حبايب العريس سامر لفوق؟ يا عيني ابو اسماعيل يا عيني، الله يهديك يا رب، الله يهديك يا رب، قول يا رب. وين الشرباصي يابا؟ يا ابو نصار يا غالي، روح. وهلا يا هلا بقدومك، داري نورت بوجودك. هلا يا هلا بقدومك، داري نورت بوجودك. واني قديش بدي لومك يا قمر يا طالع بالعلالي. هلا بالعريس الغالي، بحسنك شايف حالي. يا ابو اسماعيل يا غالي، بحسنك شايف حالي. هلا قديش اشتقنا لك ولاجلك. اللي بحب ابو اسماعيل يرفع ايده على العالي على العالي على العالي. يلا. يلا وين الزقف يا شباب لعيون العريس سامر؟ اللي بحب ابو اسماعيل يسمعنا الكف على العالي لفوق. اعمام العريس الغوالي، العم ابو مهند والعم ابو نزار والعم ابو اسامه، العم ابو اسماعيل نائل، العم ابو زين وابو اسماعيل ناصر. اخوة العريس، احلى اسماعيل ابو السعيد ولؤي ابو يزن، واحلى عماد يا عمده يا عمده. اوه يا ابو اسماعيل يا غالي، افردها يابا، احلى ابو اسماعيل في الدنيا، ابو العريس عريس، روح سوا. وهلا كيف انظر لغيرك زين، هلا عالحجب مات على العين، هلا كيف انظر لغيرك زين، هلا عالحجب مات على العين، هلا والقلب ما يساعد اثنين، وانت يا شاغل قلبي وبالي، هلا بالعريس الغالي، هلا وبحسنك شايف حالي، هلا بالعريس الغالي، هلا بحسنك شايف حالي، هلا قديش اشتقنا لك ولاجلك. يلا بدنا نسمع الطبلي، ايدينا فوق سوا. وين اللي بحب ابو اسماعيل؟ يلا لفوق. بسم الله الرحمن الرحيم، وحنبدا الليلة. عرسنا الزين كحيل العين، عروسته حلوة وجميلة. بسم الله الرحمن الرحيم، وحنبدا الليلة. عرسنا الزين كحيل العين، عروسته حلوة وجميلة. ونقول يا عين يا عين يا ليل، ليلة الليلة الليلة أحلى ليلة، يا سلام. الليلة الليلة الليلة. على الهدى على الهدى. 20 وردة من الغالي أبو وديع، يعني أبو وديع التجارة العامة، الخط الشرقي، يعني التجارة العامة. أبو وديع 20 وردة لعيونه. وين الكفن أبو وديع لفوق؟ حلال عليك ست الحلوين، وعرفت يا عريسنا النقي. يلا يلا. رشوا لنا ملح يا ناس من العين، رقصوني ده انا من حلال حقي. عليك ست الحلوين، وعرفت يا عريسنا النقي. شباب اللي بحب العريس يرفع ايده فوق. رقصوني ده انا من حقي. والليلة ليلة هنا وسرور، وكوبايات وصواني بتدور. الليلة ليلة هنا وسرور، كوبايات وصواني بتدور. الليلة ليلة هنا وسرور، وكوبايات وصواني بتدور. كوبايات وصواني بتدور. وسقونا شربت كل وردة. طب واحد اثنين العريس الزين، الصلاة على الزين، الصلاة على الزين، الصلاة على الزين، الصلاة على الزين. واحد اثنين العريس وين؟ الصلاة على الزين، الصلاة على الزين، الصلاة على الزين، الصلاة على الزين. وبسم الله. يا عيني يا عريس يا سامر يا عيني، الله يهديك يا رب. أوه. بسم الله الرحمن الرحيم، وهنبدا الليلة. بدنا نسمع كف كبير لأم العريس، ايدينا تنزلها فوق. 20 وردة و20 مبروك من عم العريس الغالي العم ابو نزار واولاده، بهنوا ببارك لعيون العريس ولوالد العريس اخوه حبيب قلبه ابو اسماعيل. هيا الله بضيوف اهل الشرباصي، هلا بيهم. سقفي لفوق كمان كمان، سوا سوا. يا امي صلتي والليل فرحتي، يا امي صلتي والليل فرحتي، جايب لك احلى دين عليها شو راح بتحبي. جايب لك احلى دين. يا عين ابو اسماعيل. يا امي يا امي يا امي صلتي، يا امي صلتي والليل فرحتي، يا امي صلتي والليل فرحتي، جايب لك احلى دين عليها شو راح بتحبي. جايب لك احلى دين عليها شو راح بتحبي. يا امي يا امي، يلا كله يرفع ايده لفوق. حرك حرك حرك، ولع النار. الشرباصي يابا لفوق، ولع يا بيشاوي نار. وأولاده، والعم أبو نصار وأولاده، والعم أبو أسامة وأولاده، والعم نائل أبو إسماعيل وأولاده، والعم أبو الزين وأبو إسماعيل وأولادهم. يا أمي على قلبي فات مثل الصاروخ، كل ما بشوفها هالدنيا بتضرب فيه وتدور. يا أمي على قلبي فاتت مثل الصاروخ، كل ما بشوفها هالدنيا بتضرب فيي وتدور. يا أمي على قلبي فاتت مثل الصاروخ، كل ما بشوفها هالدنيا تضرب فيه وبدور. يا أمي على قلبي فاتت مثل الصاروخ، كل ما بشوفها هالدنيا بتضرب فيي وتدور. عطينا بركاتك هادي، هيدي شريكة حياتي، عطينا بركاتك هادي، هيدي شريكة حياتي. يا أمي يا أمي يا أمي صارت يا أمي صارت، والليل فرح. تسمع اسمع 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 اسمع، والليل اسمع فرح. اسمع، يعني 20 وردة و20 مبروك من عم العريس، يعني الراعي الأول والأخير، الأول أول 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 أول، طول عمره الأول، طول عمره الأول، طول عمره الأول، أبو نزار الشرباصي ولعها لفوق. شعلك يا عيني يا أبو نزار والشباب الحلوة يابا، احرق يا أبو إسماعيل، ولع ولع ولع. حبيبي أبو نزار، العقبة لأولادك يا ربي، وعم العريس عريس يابا. لعيون نادر الصغير بهانو مبارك، لعيون عمو أبو إسماعيل، ولعيون نادر الكبير يابا. روح اسمع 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 اسمع، بحياة النبي بدنا كف كبير لأحلى عريس في الدنيا سامر يابا. اللي بيحب العريس يرفع ايديه لفوق. الشرباصي وين؟ اللي بيحب ابو اسماعيل على العالي. الشرباصي وين؟ لك شعل نيران للشرباصي وخيي. يا شباب السلام علامة يابا. شعلت. ملوك الشاورما آل البطش، تحية احترام لعيونهم يابا. هلا بآل البطش، هلا بيهم، هلا بضيوف والد العريس وعمام العريس. ملك الشاورما الأول يا أبو نزار يا غالي. يلا يا بي وعمي عالدبكة القوية، يا أخت وبنت عمي على الساحة سوية. يلا يا بي وعمي عالدبكة القوية، يا أخت وبنت عمي على الساحة سوية. يلا يا بي وعمي عالدبكة القوية، يا أخت وبنت عمي على الساحة سوية. يلا يا بي وعمي عالدبكة القوية، يا أخت وبنت عمي على الساحة سوية. والسهرة لطلوع الضوء تيضلوا العالي الجو. السهرة لطلوع الضوء تيعلوا بالعالي الجو. يا أمي يا أمي يا أمي صالتي، يا أمي صالتي، والليل فرحتي، يا أمي صالتي، والليل فرحتي. جبتك أحلى كنت عليها شو راح، جبتك أحلى كنت عليها شو راح تحب. يلا شباب معانا اللي بحب العريس يرفع فوق فوق. رئيس البلدية والمختار مش شوي راحوا جابوا العريس، عريس وعلى جبينه وجبينه عيمينه، قال له آه يا عريس. البلدية والمختار مش شوي راحوا جابوا العريس، عريس وعلى كمان مرة عشان أبو نزار وأبو إسماعيل. قال له آه يا عريس. رئيس البلدية والمختار مش شوي راحوا جابوا العريس، عريس وعلى جبينه جبينه عيمينه، قال له آه يا عريس. رئيس البلدية والمختار مش شوي راحوا جابوا العريس، اسمع. عريس وعلى جبينه. يعني 50 شمعة و50 مبروك باسم والد العريس الغالي، بالاسم الكبير العم ابو اسماعيل الشرباصي. برحب وبمسي على كل الضيوف والناس الاكابر اللي منورين الليله، ضيوف والد العريس العم ابو اسماعيل. الشباب اللي بالساحه وين الكف لابو اسماعيل يابا؟ يعني شخصيا ابو العريس طلع يحييكم، هذه بدها كف كبير يابا، بدي كف كبير لابو اسماعيل ولابو نزار ولكل عمام العريس. وين السقف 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 لفوق. ها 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 ها. اللي يحبك يا العريس، اللي يحبك يا العريس يرفع ايده بالعالي. ايدك فوق. يلا معايا الشرباصي، يا شرباصي يا غالي، يا شرباصي يا غالي، ارفع ايدك بالعالي. 20 شمعة و20 مبروك من اخو العريس عماد الغالي. يعني العمدة، يعني العمدة، وين الكف لعيون اخو العريس العمدة لفوق. مرسيدس واربع شبات، مرسيدس واربع شبات، مخصصة للعاصفات. وين العزمية يابا؟ عقبالكم جميعا. مرسيدس واربع شبات، مرسيدس واربع شبات، مخصصة للعاصفات. يا ديشاوي يا ملك. يلا طير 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 على العصفورة وخيي. ملك شاورمة الشمال أبو مهند وأبنائه جميعا، كل التحيات. 50 شمعة و50 مبروك من ملك شاورمة الشمال أبو مهند وأبنائه، بهنوا مباركوا لأبو إسماعيل لآل الشرباصي جميعا. هيا يلا يابا. كله شقارة، كله شقارة، وحياة النبي العشق ختيارة. اسمع يا ابو اسماعيل، يا ابو نزار، كله شقارة، كله شقارة، وحياة النبي العشق ختيارة. اسمع لك سجل باسمه بيته سيارة، سجل باسمه بيته سيارة، وخلي الصبايا يتحسرونا. يلا عاشو، يلا عاشو، يلا ولك عاشو. وين الشباب يا مال الشرباصي؟ وين؟ حبايبنا آل الخضري، احلى تحية وجع سلام، احلى جيرة يابا. آل الخضري اللي منورين الليلة، آل حجاج، كل جيران العريس، كل الحبايب، حيا الله بيهم. هادي لابو نزار. بس لفلفني بحضينك خلينا اموت، لولا تقطع شرياني ما تسمع صوت. بس لفلفني بحضينك خلينا اموت، لولا تقطع شرياني ما تسمع صوت. ابو محمود. ابو خديد الحمد. الجيرات، احلى جيره لوالد العريس ابو اسماعيل، حيا الله بكل ضيوفك يابا. هلا بالشباب الحلوة، حيا الله بيهم. يا سلام يا عقل. يا عيني عمام العريس، عيني الله حيهم. على الهدى يابا، 20 وردة و20 مبروك، وتحية كبيرة من أبناء العمومة من الغالي أيمن أبو العبد، وأشرف أبو جاسر، وأيسر أبو زيدان، وأحمد أبو يزن، وعبود أبو أيمن، وجاسر أبو أشرف، وزيدان أبو أيسر، والشرباصي، الشرباصي أبو يزن يرفع ايده فوق. احرق. بس لما يطح بينك خلينا اموت، لولا تقطع شرياني ما تسمع صوت. ابو خديد الحنطاوي شربة الدود، ابو خديد الحنطاوي شربة الدود، يلا كله تعبارك تعبارك تاع. بنبارك لاحلى عريس في الدنيا، عريس الغالي سامر لوالد العريس العم ابو اسماعيل. بدنا كف كبير من ابو يزن والشباب الحلوة لعيون احلى عريس، عريس الغالي سامر لوالد العريس ابو اسماعيل. مش حنقدر نقول لكم رتبوا حالكم يا شباب، احنا شايفين المكان وخلينا مبسوطين. بدنا نقول بس موالين حلوات لوالد العريس العم ابو اسماعيل لعمام العريس، ونبلش معاكم. اهلا وسهلا بكم يابا. كمان كف كبير لعيون العريس ولوالد العريس يابا، نسمع. يا نزار يا ابو نادر يا غالي، يا عم ابو نزار. مرة ثانية مساء الخير عليكم جميعا، اهلا وسهلا بكل الضيوف الكرام، اهلا وسهلا بكل الحضور، على شرف عموم آل الشرباصي جميعا. باسم والد العريس العم ابو اسماعيل بنرحب بكل الضيوف، باسم احلى عريس، عريس الليلة، عريس الغالي، احلى عريس في الدنيا سامر، وباسم اعمام العريس العم ابو مهند والعم ابو نزار والعم ابو اسامة والعم ابو اسماعيل نائل والعم ابو الزين والعم ابو اسماعيل ناصر، اخوة العريس الغوالي اسماعيل ابو السعيد ولؤي ابو يزن، واحلى عماد في الدنيا عمدة غالي. تحية كبيرة من الخليل من جد العريس أبو رشاد، باسم إخوال العريس أبو محمد وأبو العز وأبو طارق وأبو قصي وأبو كمال، أبناء عم العريس جميعا، أبناء عم والد العريس، أبناء المرحوم أبو نائل، أبناء المرحوم أبو أيمن، نسيب والد العريس أبو أحمد وأبو محمد الشوة وأبو جود حجازي، نسايب العريس عموم آل حسون الكرام، والد العروسة الغالي حبيب القلب أبو مجاهد اللي منورنا الليلة. تحية احترام لآل حسونة نسايب العريس، حيا الله يابا. الراعي الرسمي الكوري أبو نادر وأبو كنان والصحبة الحلوة وآل حجاج وعموم آل شرباصي جميعا. يا والله. ست الكل تولين، الله يخلي لك يا رب. احلى صديق ابراهيم الخضري. شوي على السلامات يا حبايب، خلينا نغني. اهلا وسهلا بكم. حس يا طويل العمر. يابا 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 يا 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 يابا يابا. ابو اسماعيل ابو اسماعيل حي ضيوفك ونادي. وين الكف يا شباب لعيون والد العريس ابو اسماعيل؟ نسمع يابا. اصحوا معانا، اصحوا معانا. ابو اسماعيل يا ابن الشرباس حي ضيوفك وينادي، يابا عن اليمين وعن الشمال نادي. عريسنا سامر بهالحفلة، كف كبير للعريس سامر يا شباب. عريسنا سامر بهالحفلة يا ابن الشرباصي والله عمل نادي. هلا ويا مرحبا الناس الضيا يا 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 يا. نسمع قشاوي. الله عليك يا الله، الله عليك. ارحب ارحب. حبابي حبابي وين ما راحوا يحلون، انا علتي علتي وعقدة همومي يحلون. حبيبي عمو بنزارة. حبابي حبابي وين ما راحوا يحلون، معلوم. يابا علتي علتي وعقدة همومي يحلون. يا ابو نصار كاس المر، يا ابو اسماعيل كاس المر، بالمبسم والله يحلون، اصبح كاسهم طيب للشراه. لا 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 لا. ما اقول لك اني واني، ما اقول لك اني يا عريس يا سامر اعطيني من وقتك بس ثواني. انا لا تركي، انا لا تركي ولا امريكاني، انا من ارض غزة وفلسطين العرب عنواني. راف ريف يا طير الغروب، هدي عديرك محبوبي قلبي، أني لفيت بمرسالة وصيت لو الف مكتوب يقول له مشتاق. 20 وردة و20 مبروك من الغالي أبو خليل وأولاده، بهنوا بباركوا لوالد العريس أبو إسماعيل ولأحلى عريس في الدنيا سامر. كمان 20 وردة من الغالي أبو خليل وأولاده بالاسم الكبير أبو خليل، بهنوا ببارك لوالد العريس أبو إسماعيل لآل الشرباصي. كمان مرة بالاسم الكبير أبو خليل وأولاده 20 وردة لأحلى عريس، عريس الغالي سامر ولأعمام العريس. وكمان 20 وردة من الغالي خليل، يعني أبو الخل. ما هو يا أبو الخل يا بتولع الليلة نار يا بنروح كلنا على الدار. من الآخر يا شباب، واحد يشيل عريس الغالي، أحلى عريس في الدنيا سامر. اللي بحب العريس يرفع ايديه تنتين لفوق بالعالي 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 بالعالي. أنا بقول اللي بحب العريس فيش إلا 1 2 3 10 يا عريس. يا نزار يا غالي، يا أبو نادر، يا نوارة، الناس الأكابر اللي على الكراسي، ضيوفنا الكرام، الله يمسيكم بالخير جميعا. عقبالكم الافراح والليالي الملاح. اللي جاي يجامل ابو اسماعيل خص نص من القلب للقلب، وجاي يفرح الليله احلى عريس في الدنيا سامر، واحنا بنرد عليهم الله يفرح اللي بفرح. بعد اذن كل الحضور نوقف نص دقيقه عن الكراسي يا حبايب، احنا لقيت بندعي لكم اهلا وسهلا بكم، وبنقول الله يفرح اللي بفرح، بدناش ندعي على حدا. آل حسون انا سايب العريس يا ابو مجاهد يا غالي، الليله نار لعيون آل الشرباصي، لاحلى عريس في الدنيا سامر، لعيون ابو اسماعيل، لعيون ابو نزار، لعيون اعمام العريس جميعا، جيران العريس ونسايب العريس. الليله نار، الليله نار، الليله نار، الليله نار، واللي حضر حضر واللي ما حضر راحت عليه. ولع الدنيا نار لآل الشرباصي لابو اسماعيل يابا. الله عليك يا عيني عريس يا سامر يا عيني. كمان كمان ساطع على العالي على العالي على العالي. رافرف يا طير الغروبي هدي عديرة محبوبي، قلبي لفيت برسالة واصل. لو اللي في مكتوبي. رافرف يا طير الغروبي هدي عديرة محبوبي، قلبي لفيت برسالة واصل. لو اللي في مكتوب. يقول له مشتاق والشوق ذابحني، قل له الفراق يا طير شارحني. قل له مشتاق والشوق ذابحني، قل له الفراق يا طير يا طير رافرف يا طير الغروبي هدي عديرة محبوبي، قلبي لفيته برسالة. واصل. يلا كله يرفع ايده لفوق، شعل الجبار محمود يا حبيبي. يلا ساتي لفوق. حبيبنا الغالي ابو حيدر، عقبال 120 سنة ان شاء الله. ابو يزن يا منور. حيا الله ابو ضيوف ابو اسماعيل الغوالي، حيا الله ابو ضيوف ال الشرباصي. الاول اول يا ابو نزار، يا ابو نزار وين؟ ناري ناري يا ناري والله وحدي يا داري، صار الحزن الجاري دليني يا دروبي. ناري ناري يا ناري الله وحدي يا داري، صار الحزن الجاري دليني يا دروب. كله مشتاق والشوق ذابحني، كله الفراق يا طير جرحني. كله مشتاق والشوق ذابحني، كله الفراق يا طير يا طير يا طير الغروب هدي عديرة محبوبي، قلبي لفيته برسالة واصل. اسمع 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 اسمع. 20 وردة من العرسان المنتظرين، وسام ومحمد والكوري الكوري والراعي الرسمي للمهرجان الليلة، أحلى أبو نادر في الدنيا، أبو نادر الغالي، أبو نادر الغالي والشرباصي، واللي بحب العريس سامر يرفع إيده لفوق. هي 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 يلا يلا نولعها نار يا شباب. مراجلنا تتمدد، الظهر بينا ينشد. هي وين آل الشرباصي لفوق؟ مراجلنا تتمدد، الظهر بينا ينشد. يلا يا ابو اسماعيل يا غالي، نكسر عظم نشرب دم، نطحن روسهم وقت الجد. هي شباب رفح الله حيهم، نكسر عظم نشرب دم، نطحن روسهم وقت الجد. هي واحنا كبار نضل كبار وما نتمرجل على الصغار. بالتركي يابا، بالتركي، بالتركي. تحية من صديق العريس من تركيا، من عمر جورية، من ابو شاكر، لعيون احلى عريس. كل التحيات لعيون يابا. احلى 20 وردة و20 مبروك من ابناء المرحوم ابو وائل، كله باسمه ولقبه بنحييهم لعيون العريس الغالي. حيا الله، حيا الله، حيا الله. هلا بضيوف ال الشرباصي يابا، ال مشتهى جميعا، كل التحيات ابو حسن يا غالي، هلا بيك. وشلون انام الليل وانت على بالي، وانت على بالي، وانت على بالي، وانت عزيز الروح ما بعدك غالي، ما بعدك غالي، ما بعدك غالي. شلون انام الليل وانت على بالي، وانت على بالي، وانت على بالي، انت عزيز الروح ما بعدك غالي، ما بعدك غالي. لفوق، لفوق، شرف يا غالي. 20 وردة و20 مبروك من الملك أبو نزار الشرباصي عم العريس وأولاده، أبو نادر وأبو سمير الكبير وأبو قصي الغالي ويحيى ال big boss. أحلى big boss يا يحيى، يا يحيى روح. أبو شاكر الغالي وأبو زهير يا منورنا. يا عمدة، يا عمدة. تحية خاصة من مذبح الأنصار من الغالي أبو إبراهيم الحلو. حيا الله بيهم، حيا الله. أبو زهير يا غالي. وشلون انام الليل واغمض عيوني، واغمض عيوني، واغمض عيوني، مشتاق لك مشتاق، ليش يلوموني، ليش يلوموني، ليش يلوموني. واغمض عيوني، واغمض عيوني، واغمض عيوني، مشتاق لك مشتاق، ليش يلوموني، ليش يلوموني، ليش يلوموني. وشلون انام الليل وانت على بالي، وانت على بالي، وانت على بالي، انت عزيز الروح ما بعدك غالي، ما بعدك غالي، ما بعدك غالي. شلون انام الليل وانت على بالي، وانت على بالي، وانت على بالي، انت عزيز الروح ما بعدك غالي، ما بعدك غالي، ما بعدك غالي. يا دنيا دوارة طبعك دوم غدارة، يا دنيا غدارة طبعك دوم غدارة. شلون شلون دنيتنا أعز الناس باعتنا، شلون شلون دنيتنا، شلون شلون دنيتنا أعز الناس باعتنا، شلون شلون دنيتنا. يا دنيا دوارة طبعك دوم غدارة، يا دنيا غدارة طبعك دوم غدارة. شلون شلون دنيتنا أعز الناس باعتنا، شلون شلون. الشباب، حبة حبة على الشباب. انت عارف احنا وين ومنا؟ اكيد عارف. يعني اذا من 20 سنة وتعجاي انت عملت الحفلات للشارع هذا كله، صح؟ ومع ذلك يا قشاوي كلكم عارفينه شادي القشاوي الدب يا شباب، الدب، الدب ابو منا بالاسم الكبير. الدب من فترة لفترة بيعطينا حاجات احلى واصوات احلى. مخترع الاصوات الاول والاخير، الرقم الصعب شادي القشاوي ابو منا. بدنا نولع الدنيا نار عشان حبيبك الغالي ابو اسماعيل، وعشان حبيبك الغالي ابو نزار، ولكل عمام العريس، ولكل جيران العريس، ولابو مجاهد حسونا نسيب العريس. يا برستيج طف الضوء على اخر، بدي الدنيا ليل، تعال عندي عريس لحالك، لحالك. انت على راسي من فوق يابا. ابن عم العريس عريس، ابن عم العريس برضه عريس، وعم العريس يعني 20 وردة من عم العريس، يعني عم العريس، يعني ابو زين، يعني ابو الزين، يعني ابو الزين الغالي. بهنو ببارك لابن اخوه الغالي احلى عريس في الدنيا سامر. يعني ابو الزين عم العريس، وينك يا عريس يا سامر؟ صحيين معانا الشباب، في صحة يا شباب. يا عيني عليك، اطلعوا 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 يا شباب. بحياة النبي قبل ما نطفي الضوء على اخر، كف كبير للعريس، كف تشجيع. شوف يابا يا عريس، قلنا احنا يا بتولع نار يا بنروح على الدار، بس احكي الصحيح، مولعة نار لحالها بدون ما نحكي يابا. بس بدنا نعمل لقطة صغيرة عشان عريس الغالي وعشان تصوير سكر يصور لنا احلى تصوير يابا، عشان الغالي العم ابو اسماعيل. يا برستيج طفي الضوء على الاخر، بدي الدنيا ليل. ولا حاجة يابا، ولا حاجة، ولا حاجة. الدقيقتين هدول بدناش نغني يا شباب. سنايبر غزة وشباب سنايبر غزة، سامر غزة، سامر فلسطين يابا. الناس الاكابر اللي على الكراسي اللي منورينا الليلة، ضيوف آل الشرباصي وحبايب آل الشرباصي، اللي جاي يجامل من القلب للقلب. كل واحد معاه جوال، في كشاف بيضوي فلاشه وبيرفع ايديه التنتين لفوق. ايش يا عريس؟ 1 2 3 10 20 50 100 اللي ضووا والباقي طافيين. يا عريس معانا جمهور ما شاء الله الليلة، الحبايب كتار اللي على الكراسي. بلشت تطلع الحلاوة. اطلع اطلع، كاينين بحضروا يا عريس، كاينين بحضروا يابا. اطلع اضوي يا ابراهيم يا خضري، اضوي عشان الشباب تضوي يابا. الشباب كلها ضاوية، دير بالك. اضوي يا طبلون، يا ابو نزار يا غالي، يا ابو اسماعيل يا غالي. حبيبي يا هيما، شيلوا العريس كمان. يا ابو عدي ارفع ارفع ارفع، اللي مش طاوي جواله ادعي عليه يا عريس، ادعي ادعي على اللي مش طاوي جواله. بدي اعد الخمسة فرصة أخيرة من عندك يا ابو زهير. صح، الناس اللي على الكراسي، الناس الاكابر اللي جايين يفرحونا من القلب للقلب يابا. ارفع اعد الخمسة وبعد هيك راح ابلش ادعي. 4 3 2 1. يلا 1 2 3 4 5. يا رب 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 يا رب. كل واحد معاه جوال في كشاف، من اجدع راجل في قاعد في اخر كرسي لاجدع راجل عندنا هان. اطلع عندي يا ابو اسماعيل، اطلع نزلني عشان ابو اسماعيل. ابو العريس عريس يابا، ابو العريس عريس. تعال شوف مين مش ضاوي جواله يا ابو اسماعيل، ومين بده يفرحك ومين بده يتفرج عليك. بنوقف الدنيا كلها عشانك يابا. الله يفرح اللي بفرح يا رب. شوف محبة الناس يا عم ابو اسماعيل. سنايبر غزة اضو يابا. اطلع محبة الناس يا ابو اسماعيل، اطلع اطلع، والله احلى مهرجان يابا. ارفع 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 ارفع. شباب نلعب لعبة مع بعض هيك، يمين على هواكو، على هواكو وهيك شمال. اتفقنا يابا؟ اثبت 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 اثبت. 4 3 2 1. يمين شمال، يمين شمال، يمين شمال، يمين شمال، يمين شمال. شعلت نار، شعلت نار، شعلت نار يا سامر، نار. ابو اسماعيل، نار. ابو نزار، نار. شرباصي، نار. سنايبر، نار. يا سامر، نار. لك شعل النيران للشرباصي وخيي. ولعت يا ابو اسماعيل. اسمع الجديد، يرجع لاهله ببطانية. اسمع الجديد يابا. يرجع لاهله ببطانية. روح روح. ابو رياض الخضري كل التحيات. هاي تحية محبة من ملوك الشاورما البطش اللي منورين الليلة. بطشة. وسع لابو العريس يابا. وين الكف لابو اسماعيل؟ وين؟ بدي احكي بصراحة، انا سيد الساحة، صح ولا لا ابو اسماعيل؟ بدي احكي بصراحة، بدي احكي بصراحة، انا سيد الساحة. يلا. اني الاول والاساس، اني الاول والاساس، الي كل المساحة. لعيون ابو اسماعيل كل الدنيا يابا. من ملوك الشاورما للبطش. اسمع مني تحكي لك حاليا ماني فاضي لك، كل وقت فاضي لك يا عم ابو اسماعيل، تحت امرك يابا. اسمع مني تحكي لك.